الورد، صباح الفل، صباح الياسمين، صباح الاخضر. اليوم مشعشع الجدارميه. كي راكم دايرين اميراتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي وعلى خير. ديما نلقاكم في صحة جيدة، هي الاهم، اهم من كل شيء. اميراتي بغيت برك نوريكم البدعية. في الحقيقة هذه الحطه هذه زعما كنت دايرتها نهار العيد، قلت نهار العيد maquiller ونلبس هذه. سيبتها لي امي العزيزة، سيبتها لي ما قالت لي عيدي بها ووريها للشيرات. ايا خياتي ساعة راكم شفتوا واش صرا بيا، الويفي راح، ما كاش كاع كيفاه ندير. خليتها حتى اليوم، حتى اليوم نفحت لي، قلت لهم انا اليوم نعيد عليهم. كي جاتكم اميراتي الحطه؟ انا ربطها معاكم حكيت في الحق، غير بغيت نوريها لكم. المهم اميراتي هذه هي اميراتي. كي جاتكم الحطه؟ درنا les extensions ياك، هذا شريته من السويد، ماشي original original بصح ماشي مشكل. والبدعيه ها هي خليجية ولا كيسموها خليجية، وال claquettes غير بغيت نوريها لعميراتي وصاي. المهم هذه هي الحطه اللي كنت باغي نلبسها لكم نهار العيد ان شاء الله. قلت لك ان شاء الله فات العيد، معليش العيد الكبير ايا وساعة ربي ما يكتبش. كي جاتكم؟ ردوا عليا في التعليقات وقولوا لي كي جاتكم الحطاتونه ياك. يجي عليا العربي ولا ما يجيش عليا؟ يجي عليا البلايز وهذوك الصوالح. القالب غالب يا حبيبتي، ال moule عندنا غير ال moule، وقت الكماله تنسقموها. شتا باغي ندير خيتك؟ معليش اميراتي. المهم هذه هي اميراتي، بغيت نطلع عليكم نوريكم الاناقة واللباقه وتناسق الالوان. هذا مكان، خليكم معايا شوية. حي عليا نسيت كاسي تاع قهوة ما هوتهش، ونهديكم هاد الخرير المياه. شوفوا هذه الطراس وين نسكن انا، نسكن الفوق، وهذه الطراس مشتركة تاع كاين 6 تاع الجيران. هذه الطراس هذه متشاركين فيها كاع الجيران، تسمى نهودوا هنايا نقعدوا نتقهوى ولا تجمعي ولا على كل حال. هنا ما كاش الجماعة، هنا كاع كل واحد شاد قدرو، بصح غير انا نهود، انا نقول bonjour، انا وكلوا فيا ماشي مشكل. هذه هي اميراتي. كي جاكم؟ والعنب عندكم راه يموت، ما عندك ماشي تاع بصح، هذا تاع بلاستيك. الداليه بحقانيه، بصح هذا العنب هذا غير حنا ملصقينه، بصح راه يخرج، ها راه ينوض، راه ينبت. المهم اش تعاودوا لي، خبروني في التعليقات شا شريتو قاش، شا درتو، شا ما درتوش، شا كاين عندكم. كحلت بالاخضر زعما عينيا خضرين، ماشي مشكل خالتي، قال لك الكحل يضيق العينين. والحال شوفوا كي راه داير عندنا حنا، ديما انا ديما نصط ال climat هنا راه حالته، راكم تشوفوا نهار العيد ما عاود لكمش يومين تاعنو، والريح حتى ما عرفوش من بابور نقلب في واحد المدينة. وهاد الايامات هاد السيمانة كاع راهم كاع هكا، كاع في النهار الريح وفي الليل النو، ما عندنا وين نخرجوا. واليوم الحد كيما على بالكم كلشي راه مبلع على مولانا. نوريكم الكلاكات اللي ضربتها، ها حاشاكم اخ خضرة اصوتي اختي على حساب البدعية. انا غير بغيت نبريكم باك البدعية، هذا ما كانوا يقولوا لي كي جاتكم، جاتني شابه ياك. يعني تهلاو في رواحكم عميراتي. وراه تليفوني جبته ياك هنايا، كنت دايرة فيروز في الحقيقة نسمع، عرفوني بغيت تسلقت الصخور. ما عرفت اختي جاية تتجرجر. المهم عميراتي خليكم انا نطلع، وعندي خدمة العشية، غادي نخرج ثاني كي نكمل نوزع هذوك les publicités اللي شفتوهم ونعاود ندخل. بالك نديكم معايا توزعوا معايا شوية تونسوني. تهلاو في روحكم عميراتي، و I love you القلب، نموت عليكم. Allez au revoir.